السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلبة والطالبات، أهلا وسهلا بكم. معكم مدرسة فاطمة مختار، والنهاردة مع شرح الدرس الأول كامل من الوحدة الرابعة إن شاء الله. شوف مع بعض على طول ندخل في الليسون نمرو 1. الدرس الأول بتاعنا وبيبدأ بلي نوم ماسكولين بالأسماء المذكرة. ان لوجمون مسكن أو إقامة، ان بالكون بلكونة، ان بالي مكنسة، le petit déjeuner الإفطار، le déjeuner الغداء، le dîner العشاء، le couvert أدوات المائدة، un fer à repasser مكواة، un aspirateur مكنسة كهربائية، un étage طابق، un repas وجبة، des escaliers سلالم. les noms féminins الأسماء المؤنثة une maison منزل، une partie جزء، une pièce غرفة، une liste قائمة، les poussières الأتربة، une fois مرة، une éponge أسفنجة، une journée نهار، une rue شارع، les tâches ménagères المهام المنزلية. les pièces de la maison أجزاء أو غرف المنزل. un salon الصالون أو غرفة الاستقبال، un couloir ممر، une chambre غرفة نوم، une cuisine مطبخ، une salle de bain حمام، une salle à manger غرفة الطعام أو حجرة الطعام، les toilettes الحمام. verbe les verbes de notre leçon أفعال الدرس بتاعتنا. emménager يقيم في منزل جديد، déménager يعزل، aider يساعد، nettoyer ينظف، balayer يكنس، repasser يكوي، se coucher يرقد، se doucher يأخذ دش، se laver يغتسل، se lever ينهض أو يستيقظ، se déplacer يتنقل، s'habiller يرتدي. نكمل مع بعض les verbes الأفعال. ranger يرتب، déjeuner يتناول الغداء، goûter يتناول طعام خفيف أو تصبيرة، dîner يتناول العشاء، se préparer يستعد، donner sur يطل على، se réveiller يستيقظ، se concentrer يستجمع قواه أو يركز، loger يقيم، louer يستأجر، partir يرحل، dormir ينام. Maintenant avec les adjectifs الصفات. adverbe ظروف المكان أو الزمان، préposition حروف الجر et expression والتعبيرات. quotidien يومي، والفيمينا بتاعها المؤنث لو أضفنا لها الان هتبقى quotidienne يومي برضو بس صفة في المؤنث. composé de مكون من، مرتبطة دايما بالبروبوزيسيون بحرف الجر de. incroyable لا يصدق، être en retard متأخر، mettre la table يعد أو يجهز المائدة، passer l'aspirateur يكنس بالمكنسة، laver le sol يمسح الأرض، sortir les poubelles يخرج القمامة، faire la cuisine يطبخ أو يطهو، faire le lit يرتب الفراش، faire les vitres ينظف الزجاج، faire la vaisselle يغسل الأطباق، faire la poussière يزيل الأتربة، se brosser les dents يغسل الأسنان.
نبدأ مع بعض بنموذج من نماذج الوثائق التي هي على الدرس بتاعنا. Les ce document puis répond aux questions. يلا نقرأ الوثيقة ونحل الأسئلة. Céline demande à son ami Emma d'ouvrir la webcam pour lui montrer sa nouvelle maison. سيلين بتطلب من صاحبتها إنها تفتح الكاميرا عشان توري لها منزلها الجديد. Voilà ma maison au milieu du jardin. ها هو منزلي من منتصف الحديقة. Regarde, انظري. On va entrer سوف ندخل. Là, هناك, en face, في المواجهة. C'est le salon avec de grandes fenêtres sur le jardin. ها هي غرفة الاستقبال بنوافذها الكبيرة المطلة على الحديقة. À droite du salon, على يمين غرفة الاستقبال. C'est la cuisine. يوجد مطبخ. Et à gauche وعلى اليسار c'est la salle à manger. توجد غرفة الطعام. Alors on entre dans le couloir. هندخل الممر. À gauche على اليسار les toilettes الحمام et la salle de bain والحمام. بس هنا la salle de bain اللي هو الحمام اللي بيكون فيه مكان للاستحمام الدش. Et à droite وعلى اليمين c'est ma chambre. هذه غرفتي. Choisis la bonne réponse. اختار الإجابة الصحيحة. Céline décrit. Céline كانت بتوصف إيه؟ sa chambre غرفتها ولا sa maison ولا منزلها ولا sa classe ولا فصلها ولا son quartier الحي بتاعها. لا طبعا sa maison المنزل بتاعها. Céline et d'Emma. كانت إيه علاقتها بإيما؟ la copine الصديقة أو الزميلة. la cousine بنت العمة أو بنت الخال. la voisine الجارة ولا la sœur الأخت. طبعا هي la copine الزميلة أو الصديقة. dans la maison de Céline في منزل سيلين qu'est-ce qu'il y a à gauche du salon. كان إيه اللي بيوجد يسار الصالون؟ la cuisine هل هو المطبخ ولا la chambre de Céline ولا غرفة سيلين ولا la salle à manger ولا غرفة الطعام ولا la salle de bain ولا الحمام. طبعا à gauche c'est la salle à manger كانت غرفة الطعام. numéro 4 dans la maison de Céline في منزل سيلين le salon donne sur. كان غرفة الاستقبال تطل على إيه؟ هل هي une forêt على الغابة ولا un jardin الحديقة ولا une rue ولا الشارع ولا une mer ولا البحر. طبعا كان بيطل على un jardin الحديقة. دلوقتي هنتكلم مع بعض عن les pièces de la maison أجزاء المنزل. la chambre طبعا احنا قلنا انها غرفة نوم. qu'est-ce qu'on fait dans la chambre. بنعمل ايه في الغرفة؟ on se couche بننام. la salle à manger غرفة الطعام on prend les repas بنتناول الوجبات. le salon في الصالون غرفة الاستقبال on regarde la télé أو la télévision احنا بنسمع التلفزيون. la cuisine في المطبخ on fait la cuisine بنعمل الطعام. طبعا la salle de bain في الحمام وإن الحمام ده اللي هو بيكون مقترن معاه الدوش أو المكان خاص بالاستحمام. on se douche إحنا بنستحم. le couloir الممر on se déplace d'une pièce à une autre إحنا بنتنقل من غرفة لأخرى. دلوقتي choisis la bonne réponse. يلا اختار الإجابة الصحيحة. on se douche dans إحنا بنستحم في أي مكان. هل الصالون ولا la cuisine ولا la chambre ولا la salle de bain. طبعا في la salle de bain الحمام. on prend les repas dans بنتناول الطعام فين؟ la salle à manger ولا le salon ولا le couloir ولا la chambre. طبعا la salle à manger غرفة الطعام. on regarde la télé ou la télévision dans بنشوف التلفزيون فين؟ le couloir في الممر. la cuisine ولا le salon ولا la salle de bain. طبعا le salon. on fait des gâteaux dans بنعمل الجاتو فين أو الحلويات؟ le couloir ولا la chambre ولا le salon ولا la cuisine. طبعا la cuisine. nous permet d'aller d'une pièce à une autre. الحاجة اللي تخلينا نقدر نتنقل من غرفة لأخرى
هل هي لا chambre ولا لو كولوار ولا لو salon ولا لا cuisine؟ طبعا لو كولوار، الممر. on prend une douche dans، بناخد دوش فين؟ لا salle à manger، غرفة الطعام، ولا لا salle de bain، ولا لا cuisine، ولا لا chambre؟ طبعا لا salle de bain. طبعا جزئية les tâches ménagères اللي هي المهام المنزلية مهمة جدا. ليه؟ لأنه بيلعب عليها في اختيار الفعل في الاختبار. يعني faire la vaisselle، تغسل الأطباق. خد بالك من فعل faire إن هو اللي بنستخدمه مع la vaisselle اللي هو غسيل الأطباق. mettre la table، تضع المائدة أو تنظم المائدة، بنستعمل فعل mettre، مهم جدا. كل الأفعال دي بتيجي في الشوازي في الاختبار في الاختيار. ينظف الزجاج faire les vitres، برضه هنا بنستعمل فعل faire. طيب ينظف بالمكنسة passer l'aspirateur اللي هي يكنس بالمكنسة. بنكمل مع بعض المهام المنزلية ونركز جدا على الأفعال زي ما اتفقنا. repasser les vêtements، repasser يعني يكوي. balayer la chambre، تكنس الحجرة. balayer، خد بالنا من الأفعال. faire le lit، يرتب السرير. faire la poussière اللي هي بتزيل الأتربة. sortir les poubelles، تخرج القمامة. ranger la chambre، ترتب الغرفة. طبعا دلوقتي مع أهم الأفعال اللي هتمر عليا في الدرس بتاعي ده، وهم فعلين مهمين جدا. أولهم فعل nettoyer، ينظف. طبعا الفيرب ده آخره YOR. طبعا هو فعل من أفعال البروميير جروب، يعني المجموعة الأولى. طبعا هنشيل OR ونحط النهايات اللي احنا حافظينها ES ONS OZ ONT. بس في إضافة صغيرة جدا، إن الفعل ده آخره YOR. طبعا احنا حافظين النهايات، بس الإجريك ليها شرط، إنك هتحولها مع جميع ضمائر الفاعل. بدل ما نحط إجريك هتحطها إي مع جميع ضمائر الفاعل، ما عدا ضمير الفاعل نو، نحن هنسيبها إجريك زي ما هي، مش هنحولها، والفو مش هنحول. شوف مع بعض الفيرب. nettoyer، ينظف. je nettoie، tu nettoies، il elle nettoie. nous nettoyons، طبعا ما حولناش الإجريك. vous nettoyez، il nettoie، elle nettoie. خد بالك ان ال ONT في البريزون في المضارع لا تنطق. il nettoie، elle nettoie. exemple، je nettoie ma chambre، أنا أنظف غرفتي. الفعل التاني اللي معايا مهم جدا النهاردة هو فعل balayer، يكنس. خد بالك ان الفعل ده بينتهي بالإجريك أو إر، تمام؟ بس في حرف فويل، حرف متحرك قبل الإجريك اللي هو الآ. بيديك هنا اوبشن ان انت ممكن تحول الإجريك لإي زي ما اتعلمنا في الفعل اللي فات، او انك تسيبها زي ما هي ما تحولهاش. اذا الافعال اللي بتنتهي بالآ إجريك أو إر عندك فيها الاوبشنين، يا اما تحول الإجريك لإي، يا اما تسيبها زي ما هي، زي ما تحب. أهم حاجة تعرف الشكلين عشان لو جالك في قطعة تفهم إن ده فعل بالييه اللي هو يكنس. لو هقرأ في البداية بالتحويل، je palais، tu palais، il palait. هنا شلت الإجراك وحطيت مكانها الإي، وحطيت نهاية المجموعة الأولى اللي هي ES. مع nous palayons، vous palayez، il elle palait. تمام. طب لو هقرأها مش هحول الإجراك هتبقى je palaye، tu palayes، il elle palaye. nous palayons، vous palayez، il elle palaye. ونبدأ مع التمارين. choisis la bonne réponse. يلا التمرين ده قائم على تصريفات الأفعال. ma mère، دايما وانت بتحل تصريفات الأفعال حول الفاعل لو جايلك اسم لضمير. ما مير، والدتي، حولها تبقى هي يبقى ال. فين شكل الفعل مع ال؟ نتوا، مظبوط. يبقى ما مير نتوا لو صالون، أمي بتنظف الصالون. فو، يلا شكل الفعل مع فو دايما آخره أو زد في معظم الأفعال. باليي لآخره أو زد. je، شكل الفعل مع الجو آخر أو يبقى نتوا. nous، شكل الفعل مع nous آخر أو إن إس يبقى باليون. il،
il avec S طبعا هنا يبقى آخر الفعل ONT يبقى palais. سيسيل طبعا هنا احنا قلنا ان اي اسم حوله لضمير فاعل. سيسيل ال هي، فين شكل الفعل مع ال؟ هي palais تكنس. كي لا كويزين، عندي هنا كي من، بتسأل عن من هو أو من هي، يبقى أول ما ألاقي أداة الاستفهام كي على طول أحط في بالي إن أنا هختار الفعل المتصرف مع إل أو إل. فين شكل الفعل مع إل إل؟ نتوا. ممتاز إكسلون. مغويت tu la salle à manger. يلا تصريف الفعل مع ضمير الفاعل tu بيكون آخر أو إس يبقى نتوا. ما مير والدتي تبقى هي، تبقى ال. فين شكل الفعل مع ال؟ بالي. نو شكل الفعل مع نو آخر او ان اس يبقى نتوايون. طبعا السؤال اللي معانا ده مهم جدا وبيجي في التشوازي لا ريبونس في اختيار الإجابة الصحيحة، وزي ما قلت بيلعب على اختلاف الفعل مع المهام اللي هي لتاش ميناجير الأعمال المنزلية. لا تابل طبعا عندنا مصطلح على بعضه ميتر لا تابل اللي هو يعد الطاولة، يبقى لازم يجي معاه مي لا تابل. طبعا الفعل هنا أو الفاعل هنا هي في المفرد يبقى ياخد مي لا تابل تعد الطاولة. نمرو دو جو مون لي، طبعا مون لي يرتب السرير اللي هو فير لو لي، يبقى اختار معاها في، يبقى جو في مون لي أنا برتب سريري. هو المصطلح على بعضه فير لو لي، يبقى ما أخدش أي واحدة تانية، هو فعل فير فقط. نو لي فيتمون شاك جور، عايزة أقول بنكوي الملابس اللي هي repassons لي فيتمون نكوي الملابس. فو لا فيسيل، طبعا لا فيسيل الأطباق، والمصطلح على بعضه فير لا فيسيل. فين فعل فير؟ يبقى فيت هنا على حسب الفاعل. ال لاسبيراتور، عايزة أقول إنها بتكنس بالمكنسة، طبعا اللي هو باسي لاسبيراتور اللي هي فعل باس هنا أهو متصرف، يبقى ال باس لاسبيراتور بيشغل أو بيكنسهم بالمكنسة. tu la chambre، طبعا la chambre اللي هو ranger la chambre، المصطلح كده ranger la chambre يرتب الغرفة، يبقى tu ranges la chambre انت بترتب غرفتك. en les vitres، طبعا هنا الفيتر الزجاج، المصطلح برضو مين حفظوا معايا؟ faire les vitres بينظف الزجاج، يبقى on fait les vitres ننظف الزجاج. خد بالك ما تاخدش نتوا، لا هو مصطلح فيغ لي فيتر. اللي بعديه il لا بوسيير، عايزه اقول هو بيزيل الاتربه، طبعا هنا برضو مصطلح مع لا بوسيير فيغ لا بوسيير يعني بينظف الاتربه، يبقى il fait la poussière يعني ينظف الأتربة. ودلوقتي مع مجموعة أفعال مهمة جدا في وحدتي وبقول عليها لي فيرب برونومينون، الأفعال الضميرية. الأفعال الضميرية دي بتتميز بإيه؟ دايما هتلاقي الفعل قبل الضمير البرونون سو، زي سو ليفي يستيقظ، سو كونسنتري يركز أو يستجمع قواه، سو دوشي يستحم، سو لافي يغسل، سو بريباري يجهز، سو كوشي ينام، سو بروسي يغسل أسنانه. شايف كل الأفعال اللي أمامك دي هي كلها بتنتهي بالأو ار، إنها مجموعة أولى بروميير جروب، بس كمان كلها قبلها الضمير سو. طب إيه الفايدة فيها؟ على فكرة كل الأفعال دي هتصرفها عادي جدا كمجموعة أولى، هتشيل الأو ار وتحط نهايات أو اس أو ان اس أو زد أو ان تي، ولكن عندي وانا بصرف لازم منساش تصريف السو. البرونون سو بيختلف شكله على حسب اختلاف ضمير الفاعل اللي قبليه. اذا نشوف اكزامبل ازاي شكل ضمير السو بيتغير مع شكل الفاعل اللي قبليه. الفيرب اللي معايا اسمه s'habiller يرتدي، نشوف تصريفه مع بعض. je m'habille، tu t'habilles، il s'habille. شايفين هنا الاس ابستروف اللي هي اللي هي موجودة في الفعل اس ابستروف عشان فعل بادئ بحرف الاش.
اتحولت مع ضمير الفعل جو لإم أبستروف، مع tu لتي أبستروف، مع il و elle اس أبستروف. nous appuyons. هنا الضمير se أو الاس أبستروف في الفعل بتاعنا كان مع nous يبقى إذا مع nous بيبقى نفس شكل الفاعل، يبقى الضمير هنا بنخليه nous، يبقى nous appuyons، vous appuyez، il s'appuie. إذا أنا عندي هنا الاس أبستروف أو الضمير se بيتغير على حسب الفاعل اللي جاي قبليه. لو الفاعل je هيتحول الضمير se هيبقى me، tu هيبقى te، il elle on هيكون se كما هو مش هغيره، nous الضمير هيكون nous، vous هيكون الضمير vous، il و elle avec s الضمير هيكون se. ده شكل ضمير se اللي بيجي قبل الأفعال اللي بنقول عليها les verbes pronominaux، الأفعال الضميرية. La négation des verbes pronominaux إيه هو نفي الأفعال اللي فيها ضمير se. لو أنا عايزة أنفي الضمير إحنا عارفين إن الفعل بحط entre no و pas، بحط بين no و pas. طب الفعل أحطه كله، إذا هقول لو معايا example je ne m'habille pas à la mode، أنا لا أرتدي عن الموضة. فين الفعل أهو m'habille، إذا نفيته بين إيه النو والبا. إذا لما أحب أنفي هنفي الفعل بالضمير اللي مقابليه، يبقى هنا السو كانت مو هنا على حسب الفاعل، إذا هنفيها كلها حطها بين النو والبا. طيب في نقطة مهمة جدا بتيجي في الامتحانات، j'aime me coucher tôt، أنا أحب أن أنام مبكرا. شايفين هنا طبعا j'aime أنا أحب، طبعا الفعل الأول متصرف، التاني في المصدر في اللغة عندنا على طول. طب هل أجيب المصدر se coucher اللي هو ينام بالشكل ده؟ لا، السو لازم تتغير على حسب الفاعل اللي قبليها حتى لو هتجيبه في المصدر. هو مصدر الفعل se coucher أيوة، ولكن لما أجيبه في جملة لازم أحول الس على حسب الفاعل اللي جاي قبليها وأجيب الفعل عادي جدا في المصدر. يبقى j'aime me coucher tôt، أنا أحب أن أنام مبكرا. الجملة التانية معايا وهي في الفيتشر بروش nous allons nous lever à 8 heures. طبعا هنا الجملة في الفيتشر بروش زي ما احنا شايفين allons الفعل الأول متصرف، التاني المفروض يكون في المصدر. الفعل اللي معايا se lever المفروض يكون se lever في المصدر زي ما شايفين كده، ده المصدر بتاعه se lever، ولكن احنا قلنا لما نيجي نجيبه في المصدر حول الس على حسب الفعل اللي معايا، يبقى نحولها لنو، يبقى nous allons nous lever à 8 heures. هي دي النقطة المهمة جدا في درسنا النهاردة، ان ضمير الس لو هجيب الفعل في المصدر لازم احول الس على حسب الفاعل اللي معايا في الجملة. يلا نطبق بحل الأسئلة. choisis la bonne réponse، يلا اختار الإجابة الصحيحة. à quelle heure tu، طبعا الفعل عندي tu، فين الفعل معاه دايما بيكون آخره es، طبعا tu te couches. vous à la mode، طبعا هنا vous habillez à la mode، انت بتلبس على الموضة. je، يلا فين شكل الفعل المتصرف مع الجو، طبعا الفعل هنا برضو ضميري يبقى je me douche، أنا بستحم avant de sortir قبل الخروج. nous levons، نحن نستيقظ à 7 heures الساعة 7. on شكل ضمير الفاعل on، يبقى الفعل معاه بيساوي il et elle، يبقى se lave les mains، احنا بنغسل الأيدي. tu، يلا ضمير الفاعل معاها t'habilles très bien، انت لبسك كويس. vous ضمير الفعل معاها vous levez à quelle heure. je، يلا je me brosse، أنا بغسل أسناني. je me brosse bien les dents avant de dormir، أنا بغسل أسناني كويس قبل النوم. تمرين تاني autre exemple choisis la bonne réponse، اختار الإجابة صحيحة. toute la famille، لما تلاقي ضمير الفاعل عندك أو الفاعل معايا toute la famille كل العائلة، يبقى هي العائلة
المفرد تبقى هي elle. هات الفعل المتصرف مع elle يبقى toute la famille se lève tôt. كل العائلة بتنهض أو بتستيقظ مبكرا. je vais هنا طبعا الفعل الأول متصرف، التاني في المصدر، ولاحظ إن ضمير الفاعل je. هتروح تجيب سو كوشي؟ لأ، تجيب مو كوشي عشان احنا قلنا لازم نصرف السو على حسب الفاعل. en عايزة أقولها ضمير الفاعل عندي en يبقى s'habille. نحن بنرتدي on s'habille على ماضي، بنلبس على الموضة. tous les enfants جميع الأطفال، الفاعل عندي جمعي يعني بيساوي il avec s، ضمير الفاعل il اللي هو il avec s، يبقى se prépare بيستعدوا pour la fête déguisée لحفلة التنكر. nous allons هنا برضو الفعل متصرف الأول، طبعا ده يكون في الفيتشر بروش في المستقبل القريب، يبقى aller فعل aller متصرف، التاني في المصدر، وخد بالك إن الفعل ذو ضمير، الفعل هنا ضميري مع إنه يبقى nous allons nous réveiller. نحن بنستيقظ à 7 الساعة 7. mes enfants أطفالي بتساوي il avec s كضمير فاعل، يبقى se lave بيغسلهم se lave bien les mains avant chaque repas، بيغسل ايدهم كويس قبل أي وجبة. pourquoi tu فين الفعل اللي متصرف مع tu؟ طبعا هنا الفعل في النفي أهو ne te brosse pas. لماذا لا تغسل أسنانك؟ pourquoi tu ne te brosses pas les dents؟ ليه أنت ما بتغسلش أسنانك؟ دلوقتي مع آخر حاجة في درسنا، في درس أنا سبته، أنا هنزله جاهز مشروح بخط الإيد، وهو درس la question السؤال. هينزل مشروح بخط الإيد بشرح مبسط جدا وهيعجبكم إن شاء الله. ودلوقتي مع آخر حاجة في الدرس الأول بتاعنا من الوحدة الرابعة، وهو les situations المواقف. وطبعا الصفحة دي زي ما تعودنا إن فيها ردود متنوعة لنفس الموقف، يعني أنا هنا ما بختارش، لأ، أنا كل الردود متاحة وصحيحة. الموقف الأول première situation tu demandes à ton ami، أنت بتطلب من صاحبك de décrire sa maison، إنه يوصف منزله. tu dis هتقول إيه؟ عندك إجابات كتير جدا. comment est ta maison؟ كيف يكون منزلك؟ أو qu'est-ce qu'il y a dans ta maison؟ ماذا يوجد في منزلك؟ أو décris-moi ta maison، أو اوصف لي منزلك. situation numéro 2 الموقف الثاني ton ami te demande le nombre de pièces dans ta maison، il dit. لو صاحبك بيسألك على عدد الغرف في منزلك، il dit، خد بالك هنا قوي، هو يقول، إذا هيقول سؤال combien de pièces il y a dans ta maison، كم عدد الغرف، وقلنا combien de بتسأل عن العدد وبعديها دايما اسم جمع. أو quel est le nombre de pièces dans ta maison، أو ما هو عدد الغرف في منزلك. يبقى عندي سؤالين combien de pièces il y a dans ta maison، كم عدد الغرف في منزلك، أو quel est le nombre de pièces dans ta maison، ما هو عدد الغرف في منزلك. Numéro 3 tu demandes à ton ami les pièces de sa maison، il dit. لو أنت بتسأل صاحبك عن عدد الغرف في منزله، il dit، هو يقول، وانت اللي بتسأله، يبقى هيجيب إجابة، هيقول لك عدد الغرف. ناخد بالنا جدا في المواقف مين بيسأل، وهل في النهاية بيكمل يقول سؤال ولا بيقول إجابة. طبعا هنا انت بتسأل وهو هيرد، هيقول il y a 3 chambres، un salon، une cuisine et une salle de bain، غرفة استقبال ومطبخ وحمام. طبعا هنا المهم يجيب لي إجابة مش سؤال. طبعا الإجابة دي ممكن تختلف في الاختبار، بيجيب لك أي نوع من أو أي اسم من أسماء الغرف. Numéro 4 tu demandes à ton ami son opinion sur ta maison، tu dis. لو أنت بتطلب من صاحبك رأيه عن منزلك، tu dis. انتبه، يعني أنت بتسأل، أنت هتقول سؤال، يعني إيه رأيك في البيت، في منزلي. السؤال عندك عدة أسئلة. comment tu trouves ma maison، كيف تجد منزلي، أو qu'est-ce que tu penses de ma maison، أو ماذا تفكر أو بتعتقد إيه عن منزلي، أو quelle est ton opinion sur ma maison، ما هو رأيك في منزلي، وده أوضح سؤال طبعا. numéro 5 tu demandes à ton ami son avis sur ta nouvelle maison، il dit. العكس،
انت بتسأل صاحبك عن رأيه في منزلك. il dit هو هيقول، هو هيرد عليك، هيجيب هنا رد إجابة. يقول لك ta maison est moderne، بيتك بيكون حديث. أو يقول لك cette maison est grande et claire، بيكون واسع أو كبير وصافي كده وجميل. ta maison est bien rangée، منزلك بيكون منظم. طبعا هنا بيرد بيجيب جملة فيها وصف المنزل. Numéro 6. Tu demandes à ton ami ses tâches ménagères. Tu dis لو انت بتسأل صاحبك. طبعا انت بتسأل انت تقول، اذا هتكمل هنا هتقول سؤال. هتسأله عن ايه؟ عن الأعمال المنزلية بتاعته. هتقول له ايه؟ Quelle tâche ménagère tu fais؟ ايه هي الأعمال المنزلية اللي انت بتعمل بيها أو بتقوم بها؟ أو qu'est-ce que tu fais comme des tâches ménagères؟ ماذا تفعل كأعمال منزلية؟ أو tu fais quoi comme des tâches ménagères؟ أو ماذا تفعل برضو كأعمال منزلية؟ الثلاث أسئلة بنفس المعنى. إيه اللي بتعمله كأعمال منزلية؟ Numéro 7. Ton ami te demande les tâches ménagères que tu fais. Tu dis هنا العكس برضو. هنا صاحبك بيسألك عن الأعمال المنزلية اللي أنت بتقوم بها. Tu dis هو اللي بيسألك، أنت هترد عليه. هتقول له je repasse les vêtements، بكوي الملابس. je mets la table، بنظم الطاولة أو أعد الطاولة. je fais la vaisselle، بغسل الأطباق. Numéro 8. Tu demandes à ton frère ce que ta mère fait à la cuisine. ماذا تفعل والدتك داخل المطبخ؟ il dit هو هيرد. إذا أنت بتسأله هو هيرد. هو هيقول elle prépare les repas، هي بتعد الوجبات. أو يقول elle fait la vaisselle، بتغسل الأطباق. أو يقول elle fait la cuisine، أو هي بتطبخ. هنا أهم حاجة تاني تعرف مين بيسأل، وهل بيكمل سؤال ولا هيقول إجابة. نطبق مع بعض على المواقف. choisis la bonne réponse، يلا اختار الإجابة الصحيحة. الموقف الأول معايا tu t'informes sur les activités quotidiennes de ton copain. أنت بتستعلم من صاحبك عن أنشطته اليومية. أنت هتقول له إيه؟ هل تقول له qu'est-ce que tu fais chaque jour؟ بتعمل إيه كل يوم؟ ولا تقول له quelle est ta passion؟ ما هي هوايتك؟ ولا تقول له oh tu fais tes activités manuelles؟ أين تعمل أو أين تفعل أعمالك اليدوية؟ ولا avec qui tu fais tes activités préférées؟ ولا مع مين بتقوم بأنشطتك المفضلة؟ لا طبعا هقول له qu'est-ce que tu fais chaque jour؟ ماذا تفعل يوميا. Numéro 2. Tu décris ta soirée. Tu dis لو عايز توصف سهرتك هتقول إيه؟ Elle est bavarde، هي صرصارة أو بتتكلم كتير. ولا تقول elle est super، هي كانت رائعة. ولا تقول elle a 13 ans، هي عندها 13 سنة. ولا تقول elle passe la soirée à la maison، ولا هي بتقضي السهرة في المنزل. لا طبعا elle est super، هي رائعة. و elle هنا عايدة على la soirée السهرة. Numéro 3. Ton ami te demande، صاحبك بيسألك ce que tu fais après le déjeuner، ماذا تفعل بعد الغداء. tu dis هتقول له إيه؟ je prends le déjeuner au restaurant، أنا باخد الغداء في المطعم. ولا تقول له je vais à l'école، أنا بروح المدرسة. ولا تقول له je fais la vaisselle، ولا أنا بغسل الصحون. ولا je déjeune avec ma famille، ولا أنا بتغدى مع أسرتي. طبعا بعد الغداء je fais la vaisselle، أنا بغسل الصحون. Numéro 4. Ton ami te demande les tâches ménagères que tu n'aimes pas. Tu dis صاحبك بيسألك عن الأعمال المنزلية اللي أنت مش بتحبها. تقول له إيه؟ J'aime ranger ma chambre، أنا بحب أرتب غرفتي. ولا je déteste faire la vaisselle، ولا أنا بكره عمل أو غسيل الأطباق. ولا ma mère fait la cuisine، ولا أمي هي اللي بتطبخ. ولا mon petit frère n'aime pas les tâches ménagères، ولا أخوي الصغير لا يحب الأعمال المنزلية. طبعا هو بيسألني أنا فهجاوب عن نفسي هقول له je déteste faire la vaisselle، أنا بكره غسيل الصحون. Numéro 5. Ta mère prépare le dîner. Elle te dit والدتك بتحضر العشاء، هي هتقول لك إيه؟ je dîne au restaurant، أنا هتعشى في المطعم. ولا couche-toi tôt، ولا نام مبكرا. ولا va au lycée، ولا روح المدرسة الثانوي. ولا mets la table، جهز. طبعا هتقول mets la table، جهز الطاولة. Numéro 6.
Tu demandes à ton ami de décrire sa maison. Tu dis لو سألت أو طلبت من صاحبك إنه يوصف بيته هتقول له إيه؟ où tu habites أين تسكن ولا comment ça va كيف حالك ولا comment j'arrive à ta maison ولا كيف أصل إلى منزلك ولا comment est ta maison ولا كيف يكون منزلك. طبعا أنت طلبت منه يوصف منزلك هتقول له comment est ta maison كيف يكون منزلك. Numéro 7. Tu décris à ton copain français ta maison. أنت بتوصف لصاحبك الفرنسي منزله. Tu dis هتقول إيه؟ Ma maison est à côté de la poste. منزلي بيكون بجوار البريد. ولا dans ma maison il y a 3 chambres. في بيتي بيوت 3 غرف. ولا je déjeune à la maison. أنا بتغدى في المنزل. ولا ma fête est à la maison. الحفلة بتاعتي بتكون في المنزل. وصف البيت هقول له dans ma maison il y a 3 chambres. في بيتي بيوجد 3 غرف. إلى هنا أعزائي الطلبة والطالبات، أتمنى نكون طبقنا على الموقف بشكل كويس وعلى الدرس كله بشكل كويس. إن شاء الله عندنا المواضيع والميل اللي في آخر الوحدة مهمة جدا وركز عليها واحفظها كويس جدا، وإن شاء الله نحاول نخصص لها فيديو خاص بيها. أتمنى يكون الشرح عجبكم وكان بسيط ومطولتش عليكم. كنت معاكم مدرسة فاطمة مختار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.